الزول في الاول سلام عاتيلي موك بخير. مشي يكون واضح غير ذي لا فيديو يادان. ساقي ونسينا مشيت خما كاتو دانيفرسير نينو ان شاء الله. لا روسيت بوساقي كنت تعجب تتسيمت وتنجح ان شاء الله. وتعطي لها في الاول تبعث ديدي اتولي لا وسيت. ذاكي هاس خدمة 13 ملالين خاطر سنوانين في مقر بيان سور كون على حساب في سوا الساعة ما تنقسم لا كونتيتي تملالين. دونك جو بريفير تخمم لي غاتو اون كخا كي وكيك ساعه الشارم سورتو وين نساني غوردن زمرنا بارتيسيبين كل يوم نشاد يخدم لايني غارزن سواطاس كي تحسن بلي الساعه نزال الساعه القيمه نفعن لايني الهان سواطاس. داكي راني غاسيفكي تشوفيتك فيلمي غارة يكونوا يرنو ما سيفكي. توجور لا لوفرشي ميكس خلطمتي د الفارينه تشارى مرة كندير كذاك. تفرا كاكي ابري تارم بابي كويسو في سنيواني وكن تسهيلا مشاتي تكسمت ماذوب. اتنمي دبوات فغاد شغل ليبونج ابري اذا عدي غتسالي غالا كريم شامبيوني. نيني لي سمحتي لي نبضا قاطوني فسين ثلاثة ناقصين كذا كيف ضغطة ثلاثة. ابري شاك اون بارتي تعرضي راس انت تسقط قبل من بعد تعرض لك كريم شانتيني سوفل نك سقطتي شويه في كاكاو. ابري سوفل لا كريم شانتيني زمر مستر يعني ونيهوان تقريها شويه كاوكاو ممكن تزيد في الفنه مي تزمر مسترمره كل يوم ندير كوينس. ابري نرنو لا دوزيام بارتي كيف تنغموكس لا كريم شانتي نسيت نساوي يوكس تساوي وما تقعدت. هكا ما نكفى لي بارتي نيزم اي شوف لاوسي تنغموكس لا كريم نسيام شاده السوق ثقعد الا قد سلي السفلى
بيان سور دقيت الليل سبولتما داير ذا فوسيت توالي مكت سيدهم لاكار ماكي تحمل الموفمون. من بعد تنديكوري سبلد ناوي لابوش هادوي نخدم كاكي نزيوك فلاس. لي طروفات هكا زمرا ما تغممت سكاكوات فيها شفاح مليح من اللوز يفيلي من كاين وسعي غير خلا دونك زيغاج دوكس لا كريم غمغوك اين كني دي تبانن ابري ديكوريت هكا توالي قالوا عميدنا دونك كل يوم شو اللي دي فكا كل يوم بارتيسيبي لا ديكو ياكي ذاكي سيف كان الشرم كل يوم نمشي ديالنا في داكاكي تعجبنا غوك نديسيدي اتيلي ياك ذاكي لابوشني مشيتين العالي مليح ثوق مدي في ساوني داير جي غاليري باش كتب جويز انيفرسير كتوالي مي معليش خاصك كي هذا مليح مي فاد شبح وكي الشرم الكاطو بخام ميم سي يا شويه كونطخير كني زديك شبحه نسوا حبس داير سنيني راك صحيتو ميت كيميدي تعاون ميت لا ميدي كل يوم شو دي يخدم كل يوم شو تكتي ديفكا سنين اختن مرتنون ميم كاين توجور ديال العيدون ما تسوى ما كان لوكازيون سلام لا فيديو بواساكي تعجبكم كاطو ياكي يعجبكم ان شاء الله تتسيم دي لي زوكازيونون او ني غير تيملي لي ان شاء الله تجيكم ذي لهنا.